بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو الثالث اللي رانا دايرينه تاع ال moteur de TDI 03 L. درك عندنا calage تاع la chaîne distribution. Calage تاع la chaîne distribution سهل، هي تكالا ب l'outil، و l'outil تاعها غالي، ينباع مع تاع les arbres à cames و ينباع complet، kit complet. اللي ما عندهش les outils شي يدير؟ Boulon تاع 10 ها نحطها هنا، يجي هنا، والزوج يجي هنا. Bon، ال guidage تاع ال tendeur، هادي ال repère دايرين فليتشا تاع ال tendage. وهنا هذا نجيبوه à peu près قل من هذا اللي غادي يجيب لنا هذا. علاش؟ هنا كاينه واحد الكيسنين يركبوا مع هذا ال trou، واللي يجيب لنا هذا ال calage هذا هي ال outil poulie تاع ال vilebrequin شاوري رقم 05 تاع بولونات تاع ال cache. هذا هو اللي غادي يجيب لنا ال calage تاع هذا. Bon، درك غادي نديرو pause، نبلاصو poulie ونكملو الفيديو. دركا بلاصينا ال poulie، وال poulie كي بلاصيناها راكم تشوفوا في هذا هنايا يليق يجي وسط نيشان. كي جينا وسط نيشان هذا هنايا نبلاصو la chaîne تاعنا صايرة هي راكبه، ما نحوسوش على ال calage. ال calage ولا هذا واحد وهذا الزوج، هذا الزوج يطيح نيشان ها ولا. Tendeur الساعة تاع صاي زيرناها. اي دركا حنا نتحكموا في ال calage كي نبغو. ها calage راكم تشوفوا، شوفوا قبلها غادي ندور، ها شوفوها، ها les arbres à cames مع ال pompe HP يبوجو. علاش دايرهم؟ دايرهم constructeur باش تريقلي la chaîne باريحيه، ماشي كيما رونو ولا بيجو ولا تبلاصي ها ما تحوش تفهم على ال calage. Ça y est، l'arbre à cames مبلوكيا، ال HP مبلوكي. نجو هنايا نطيحوه شعره، ها نجو هنايا، شوف راني وحدي، لا شو دقيقة. ايوا ها هو، ما شوف طايح شعره. صاي دركا كي طيحه شعره هنايا، هادو هنا مرخوفين، هادو هنا مرخوفين. شنو نديرو حنايا؟ هادو نزيروهم، نزيروهم، نبلوكيوهم باش calage ما يدورناش. نزيدو نبلوكيو هذا، نزيدو نبلوكيو هذا، نزيدو نبلوكيو هذا. هنا شا كاين؟ هنا قلنا outil point mort، هنا calage تاع ال HP، وهنا تاع l'arbre à cames. عندنا واحد زوج ثلاثة وال tendeur وكلشي راه monté نيشان. وكاع اللي تكون عندها l'auto مديكاليا يكالي هادو زوج، يكالي هادو زوج، ومن بعد اش يدير؟ يرخف هادو ويطيح هذا. ما تسحق لا l'outil تاع calage لا حتى حاجة، سهلة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حتى ندير لكم فيديو تاع تنوار.